اهلا وسهلا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير. recette نا لليوم كعيبات سوفلي طن يعملوا الكيف، سهلين مهلين يحضروا فيسع البنه، ما نحكي لكمش نودكم وما نشهيكم. يلا تابعوني شوفوا مع بعضنا كيف باش نحضروا recette نا البنينه ان شاء الله لليوم. نبداو بسم الله. اول حاجة باش نحضرها هي ال pâte soufflée. donc نستحق sachet خميره خبز، مغرفه صغيرة سكر، حليب دافي، خليتهم يتفاعلوا 5 minutes، رجعت لهم زدتهم الابيض نتاع كعب عظم، الاصفر نستحفظوا بيه باش نحقوه في الاخر، مغرفه صغيرة ملح، واربع مغارف كبار زيت، que ce soit زيت زيتونه ولا زيت نباتي اللي تحبوا انتوما. نزيدوا الفرينة، هنا الكل في الكل استعملت 200 ml حليب و500 غرام فرينه، خليتهم تعجنوا بالباهي بال pétrin، sinon تنجموا تعجنوهم زاده بيديكم. وتوا باش نخليها تخمر على قليله نصيف ساعة، حطيتها هكا تحتها وفوق منها شوية زيت وغطيتها بالباهي بالسيلوفان. وبعد ما تعديت نصيف ساعة كما تشوفوا ما شاء الله خمرت بالباهي. توا باش نقسمها ونبداو نحضروا كعبات السوفلي. ماذا بيكم هكا ال pâte تكون هكا جويده ما تكونش خشينه. توا باش نحطوا لها ال farce، عندي sauce pizza حاضره، sinon تنجموا تستعملوا الهريسه زاده، عندي العظم المسموطه، التن، وباش نشخشخها هكا من الفوق بالموتزاريلا. voilà توا باش نسكروها، نستويو كعيبتنا بالكدا بالكدا، ناخذو فرشيطه وننزلوا عليها باش ما تتحلش، ونكملوا باقي الكعيبات الكل بنفس الطريقة. توا بعد ما كملنا حطيناهم على طبق ال four papier cuisson، غطيناهم وخليناهم على قليله ربيع ساعة هكا لين ضاعف الحجم نتاعهم. توا ناخذوا الاصفر نتاع كعب عظم اللي خليناه قبيلة، مغرفه حليب، وندهنوهم الكل من الفوق، ونحلوا ال four نتاعنا على 170 درجه هكا من الفوق ومن اللوطه باش يسخن بالمسبق. نزينوهم توا هكا بشوية زيتون مقصوص هكا من فوق، شوية سينوج وشوية جلجلين، sinon تنجموا تخليهم كيما هما ونحطوهم في ال four. هكا نكون كملت ال recette نتاعي ان شاء الله معاكم لليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش تشجعوني ب les j'aime وال commentaires، وصحة وبالشفاء.